السلام عليكم ومرحبا بكم معنا اليوم بادي vlog. المهم الدراري، الفيديو ديال اليوم الدراري مهم وضروري. جينا الدراري نوضحوا واحد الامور اللي ضروري خصنا نوضحوها الدراري، واللي كتخص الدراري. الطويرات هما هادو، ماشي بالضروري مولينا، المهم الطويرات كاملين. كتمشي مثلا كتشري فريخ. وقبل ما ندوي في الموضوع بعدا نقول لكم شنو هو السبب اللي خلاني ندير هذا الفيديو. كنكون ديما مريح مكونيكطي الدراري في تليفون، انستغرام، فيسبوك، تاع اللعيبات. كيجي كيوصلك message: خويا المهدي، راه خديت فريخ، كنجيبو للدار ما كيبغيش ياكل ليا. هو راه شاد السوران ولكن بزاف باش كيشد السوران من برا، حيت اغلبية ديال الدراري ما كيعرفوش يشدوا السوران. انا نوريكم كيفاش. اغلبية ديال الدراري كيشدوا السوران، كيشدوه بداو الفم ديال الفرخ، كيوكلوها بحال هكا من الفم ديال الفرخ، ها من برا، ها بحال هكا، فهمتي؟ وهو الفرخ كيفاش كان كياكل؟ الفرخ كان كيتخشى ليه السوران حتى لداخل، حتى للحلق بحال هكا، كيتخشى الشوكة كاملة كتخشى ليه في الجابو الدراري. والمشكل الدراري كيكونوا مبتدئين، يلاه كيوكلوا. ملي كيدي الفرخ كيبغي يوكلو، الفرخ ما كيبغيش يشد ليه السوران من برا، الفرخ كيبغي يشد شي السوران لداخل. مولف هو اللي كتخشى ديال السوران، كيخشيها لداخل بحلقة وياكل وينوض. الدراري اغلبية كيديروا هذه الطريقة. هذه الطريقة الدراري ما خداماش. هذه خدامه لمن؟ خدام اللي عنده الفراخ بزاف، كيشري لهم السوران حتى لداخل، كيوكلهم، كيحيدهم عليه، كيبقى يلعب معاهم باش كيبقاو شادين الدراري ال dressage. واخير حاجة هي تلعب مع الفرخ وهو جيعان وما تلعبش معاه شبعان، حيت الفرخ ملي كيكون جيعان راه باينة غيجي عندك، حيت جيعان راه فيه الجوع غيجي عندك. اما الا كان شبعان راه ما غيتمزكش لك، ما غاديش يتسوقك. خاصك انت تهز الفرخ وتجيبو عندك، تلعب معاه، تخدم معاه، تحك ليه راسو. بغيتي تعلمو شي حاجة تعلمو هو شبعان ماشي هو جيعان، حيت كما كنقول لكم الفرخ ملي كيكون جيعان راه غيجي عندك لا يطرى ليه، كما كنقولوا حنا المثال ديالنا. هذا هو المشكل. وندوز للمشكل اخر عاوتاني كيتشكاو منه الدراري بزاف. كتمشي للدراري كتبغي تاخذ فريخ، بحال دابا مثلا هنا كاين مولينه، ها هو كما كتشوفوا دابا هاد المولينه الدراري، شوف كيفاش داير، ها هو راه مكمل الريش، ما بقى ليه والو يتفطم، وها هو راه شاد السوران. ها نتوما الدراري، ها هو فرخ شاد السوران. دابا المشكل ملي كتمشي انت كتبغي تاخذ فرخ، كيعطيك هو فرخ بحال هذا، كيقول لك انت خويا الفرخ ها هو راه مولاف هذه كذا، ولكن ما عرفوش هو بلي الفرخ راه قريب يتفطم، والفرخ ما موكلش بهذيك الطريقة اللي خصو ياكل بها، بحال هكا يشد السوران غير من برا تقريبا من فمو بلا ما تدخل عليه الجابو ديالو الدراري. دابا المشكل بنادم بغى ياخذ، خصو ياخذ فريخ صغيور يلا عنده واحد 25 يوم حتى ل 20 يوم، ما يكونش مطرطق الريش كامل بحال هكايا، ويكون فيه باقي داك الريش الابيض. الريش كيقول لي واحد الريش الحرام، راه الموالي عمرنا لا يعرفوا شنو هو الريش الحرام، اللي مربي الحمام قديم عمرنا لا يعرفوا شنو هو الريش الحرام. دابا الفرخ ملي كيولي قدوكا وفي هاد l'âge هذا راك صعيب غدريسي. ها باش نقول خاصك تكون كتعرف شحال ديال القوالب باش دريسي فرخ يكون في هاد l'âge هذا بحال هكا قدوكا. الا كان الفرخ قدوكا انسى بلا ما تاخذو، ادور لوي عمرك، سير خذ فرخ اللي صغيور اللي غتعلمو انت، تقدر انت تعلمو ياكل بالسوران، حيت السوران راه ماشي صعيبة تعلم الفرخ ياكل بالسوران. وعاوتاني واحد المعلومة اخرى، الفرخ الا بغيتي يولف عليك بزاف تقدر ما توكلوش انت بالسوران، تقدر توكلو غير بمعلقه، المعلقة راه كافيه. ولا بغيتي ندير لكم فيديو الدراري كيفاش كتوكل معلقه، كيفاش تصايب معلقه، راه ساهله، تقدر تصايبها في الدار، راه ماشي شي حاجة صعيبة. والمعلقه الدراري شحال من السوران ب 100,000 درجه. والفرخ كما كنقول لكم الا كان قدك ابعد منه الدراري، راه ما غيصلحش ليكم وما غاديش يتدريس لكم. حيت انا نقول لكم كيفاش، هانتوما باش تفهموا. كيشدوا السوران ديال الدراري، ها الفرخ كيشدوا ليه السوران كيخشيوها ليه بحال هكا الدراري، ها كيخشيوها ليه كاملة باش كياكل، ما كيعطيش السوران من برا بحال هكا وياكل، كيخشيو ليه السوران حتى لداخل. الفرخ كيشبع، كيشدوه كيديروا ليه في كارطونه بحال هكا، السلام عليكم، كيجبدوا فرخ اخر عاوتاني. اما الفرخ ها كيفاش خاص يكون، زيد بونو، زيد هذا بونو الدراري، ها هو، ها نتوما بونو كيما كتشوفوا الدراري، ها هو اللهم بارك، ها نتوما، ها ما كاين لا عضان لا والو، فريخ الدراري ما شاء الله، ها نتوما اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. ها نتوما الدراري، ها هو الفريخ غنحطوه هنا. بونو تعال بونو زيد. ها الفرخ الدراري كيفاش خاص يكون، ملي تبغي تشري فرخ ها خاص كيفاش ال rappel يكون معاه، ماشي فرخ تمشي عند مولاه يشدولك بحال هكا يخشنق لك عليه يقول لك هذا راه مدريسي، راه مدريسي، راه هو مولف، راه واكل السوران ما كيعرفش، ولكن راه ما مولفش. غنحطو غندير الدار، غيبدا يطلع ليا فوق ال treillis، ما غيبقاش يهبط عندي، ما غيبقى غيمشي ليا للقفص ديالو، غيبقى ديما داك ال territoire ديالو، غيبقى يمشي ليا غير هي، ما غيجيش عندي انايا، حيت الفرخ واكل بال seringue. راه واكل بال seringue، ولكن راه ما مولفش وما مدريسيش، باش تكونوا واقعيين وتا واحد ما يتقلق. واللي بغى يبيع ويشري يصفي نيتو، حيت اول حاجة خصك تخاف الله، والله يدير الخير، وتهلاو في ريوسكم الدراري.